السلام عليكم ورحمة الله. كل عام وانتم بخير. وصفتنا اليوم نوغا. هاي الوصفة الثانية من سلسلة وصفات ضيافة العيد. اللي حاب يشوف هل عجينة اللوز بيلاقي الرابط على الشاشة وبصندوق الوصف كمان. النوغا أو راحة الحجاج من أفخر الحلويات لضيافة العيد، وخاصة عيد الأضحى. وسبب التسمية براحة الحجاج لأنها كانت تتقدم عند قدومهم من الحج. يلا نبدأ. رح نستعمل كاسة الشاي لنعير فيها كل المكونات. بلزمنا 3 أكواب مي، 4 أكواب سكر، كوب نشا، نص ملعقة ملح ليمون قسمتها لنصفين. رح تعرفوا ليش بعد شوي. هاي المستكة ماركتها ممتازة، موجودة بالسعودية، أو بتشتروا أي نوع كويس من أي عطار بتثقوا فيه. أكيد بلزمنا فستق حلبي تقريبا 300 غرام. لازم نكون منظفينه كويس من القشور والشوائب. بلزمنا كمان ماء زهر وميزان حرارة. طحنت 5 حبات المستكة بملعقة سكر وخليتهم على جنب. حطيت بالطنجرة كوبين من السكر، أضفت إلهم كوبين من مقدار المي، ذوبته منيح على البارد ورفعته على النار ليغلي. في هاي الأثناء ذوبت النشا مع المي، وبس غلي السكر أضفت الكمية الأولى من ملح الليمون ونزلت خليط النشا على شكل خيط مع التحريك المستمر على نار هادية لحتى يجمد. ركزوا بهاي المرحلة ولا تسرعوا الفيديو عشان تزبط معكم الوصفة. بعد ما صار زي المهلبية أضفت الجزء الثاني من ملح الليمون ورجعت أحرك بملعقة خشب. راح أستمر هيك لمدة 12 دقيقة. بعدها بضيف كمية السكر اللي ضلت، ولكن تدريجيا زي ما انتم شايفين. لازم التحريك المستمر. كل ما يختفي السكر بضيف كمية، وهيك لتخلص كل الكمية. بعد 10 دقايق من إضافة السكر رح أختبر نضجها. أول خيار برفع الخليط بالملعقة، لو نزلت بشكل متقطع بكون لسه بدها طبخ زيادة. تاني خيار بالسوفت بول، طريقتها إني باخد ملعقة من الخليط وبحطها بالمية الباردة، بعدين بحاول أكورها بإيدي. لو تكورت بتكون صارت جاهزة. زي ما شايفين لسه مش ماسكة حالها، معناته لسه بدها طبخ. بهاي المرحلة بحط المستكة المطحونة مع السكر وبكمل تحريك، ولما تذوب بحط ماء الزهر وبكمل تحريك لحتى توصل للسوفت بول. وأفضل طريقة للاختبار هو الميزان. رح نوصل الخليط لدرجة حرارة من 100 ل110 مش أكتر. هلأ بعد مرور 10 دقايق تانية برجع أعيد الاختبار بأحد الطرق الثلاث. أنا اختبرتها ولهلأ ما استوت، بستمر بطبخها لحتى يصير فيها العلامات التالية. بتجمع على بعض وبصير فيها زي الخيوط، بتلاحظوا فيها فقاعات كبيرة، بتبلش تفصل عن قاع الطنجرة، وبهيك بنعرف إنه اكتملت عملية السوا.
ساعتها ببعدها عن النار وبضيف الفستق الحلبي، وبكون داهنة سيليكون مات بالزيت. بخلطها كويس عشان يتوزع فيها الفستق منيح. بعدين بلفها رول على النايلون وهي سخنة، وبنرجع نرش كمان شوية حلبي مجروش، وبنسكر أطرافها وبنخليها بحرارة المطبخ لتبرد، يعني مش أقل من 5 ساعات. بعدين بفك النايلون عنها وبمسحها بالنشا عشان يمتص الرطوبة، وبقطعها وبحفظها بالنايلون. وهيك خلصت وصفتنا، صدقا من أطيب وأفخم الحلويات. وعلى فكرة ممكن تحفظوها بالفريزر. صحيح أخذت معنا وقت وجهد، لكنها بتستحق التجربة. لو شفتوا الفيديو بيستاهل وحابين تدعموني، لا تنسوا تضغطوا على علامة الإعجاب. مشكورين. حضروا ضيافة العيد من هلأ، وشوفوا كمان وصفة هريسة اللوز اللي ظاهرة معكم على الشاشة، وانتظروا المزيد من الوصفات. إلى اللقاء.